السلام عليكم ورحمة الله. برحب بالجميع في كل مكان. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات كوليكشن. برحب بكل متابعي القناة. النهاردة إن شاء الله زي ما احنا شايفين هنشتغل تطبيق حلو جدا لبورتوفيه، أو ممكن كمان نستخدمه كحقيبة كروس إذا حابة نقدر نعمل له إيد للكتف. لكن الحقيقة من الموديلات اللي ما بيبقاش فيها عمق، زي ما احنا شايفين عمقها صغير جدا، وبالتالي هي الأفضل إننا نستخدمها كبورتوفيه لليد. من الباترونات المنتشرة على الصفحات، فحبيت نشتغلها مع بعض. وكمان هو من الموديلات السهلة والسريعة جدا، ما بياخدش اي وقت. اتمنى يعجبكم. وقبل ما نشوف باترون النهاردة، خليني اذكر كل حبايبي واصدقائي اللي بيشوفوني او بيتابعوني لاول مرة انه دايما على اول تعليق مثبت تحت الفيديو هتلاقي كل لينكات التواصل، اضافة الى الصفحة الرئيسية اللي من خلالها تقدري تتابعي كل الاشغال والتطبيقات اللي نزلناها مع بعض. اما دلوقتي خلينا نشوف الادوات وطريقة التطبيق لباترون النهارده. الادوات اللي هستخدمها، هشتغل على خيوط المكرميه الكريستال الفرنساوي الرفيعه. هستخدمها على فتلتين مجوز بالشكل ده كده عشان تبقى سميكه شويه، وهستخدم لونين مختلفين. طبعا نفس التطبيق تقدري تستخدمي اي خامه متوفره عندك وحابه تشتغلي منها تكون مناسبه للشنط والحقائب، زي الخيوط القطن او خيوط السلسله، وطبعا ابره وتكون مناسبه لسمك الخيط اللي هتشتغلي بيه. الخيوط اللي موجوده عندي كده زي ما قلت لكم هشتغل عليها مجوز، وهشتغل عليها بابره رقم 4 ملم. هحتاج لابره التنظيف وللمقص. زي ما قلت لكم هشتغل مجوز من فتلتين بالشكل ده كده. واول خطوه هنبتدي نعملها، هنشتغل حلقه البدايه بشكل طبيعي. بسحب من الخيط 1 2 وبشد طرف الخيط. بعد حلقة البداية هرتفع بسلسلة عادية خالص بالشكل ده كده. بسحب من الخيط واطلع من الحلقة اللي على الإبرة، وابتدي أكرر بنفس الطريقة. مش هنرتفع بالسلسلة بعدد معين، ولكن هنرتفع لحد أما السلسلة دي تكون معايا على المزورة لما اقيسها 45 سنتيمتر. ارتفعت بالسلسلة زي ما احنا شايفين مع بعض كده لحد ما بقت معايا 45 سنتي. وهنا كده هبتدي اشتغل على الدور الاول. هفوت اول سلسلة تحت الابرة على طول، وهدخل على السلسلة رقم 2 وهشتغل من الغرزة البسيطة اللي هي حلقتين وبنطلع منها. وهكرر بنفس الطريقة الغرزة اللي جاية وعليها الدور غرزة حشو، وعلى مدار الدور كله هنكرر كده. كل غرزة بتقابلنا بنشتغل غرزة حشو واحدة لكل غرزة، ولحد ما نوصل على نهاية الدور. وصلت على نهاية الدور زي ما احنا شايفين مع بعض كده. وهنا هبتدي ارتفع للسطر الجديد. كل السطور بتاعتي عبارة عن تكرار لنفس السطر كده، مش هغير اي حاجة. بنشتغل بالغرزة البسيطة غرزة حشو واحدة لكل غرزة. وكل مرة بنيجي على البداية هنا بنرتفع بسلسلة واحدة وبلف السطر بتاعي. الفرق الوحيد اننا على السطور اللي جايه كلها نشتغلها على الباك لوب او على الفتله الخلفيه. يفترض ان انا بنزل تحت حلقتين الغرزه بالشكل ده كده، لا، انا هشتغل بس على الفتله الخلفيه. بسيب الفتله الاماميه دي وبنزل تحت الفتله الخلفيه. اذا برتفع على كل اول دور بسلسله ارتفاع وبلف السطر بتاعي. ما بشتغلش على الارتفاع، بسيبه وبشتغل بدءا من الغرزه الاولى. زي ما قلنا كده هاخد الفتله الخلفيه للغرزه وهسحب غرزه الحشو عادي خالص زي ما بشتغلها من الغرزه البسيطه حلقتين وبطلع منها. وهستمر بنفس التكرار كده. الغرزه اللي عليها الدور باخد الفتله الخلفيه وهسحب واشتغل غرزه حشو، والغرزة اللي بعدها بنفس الطريقة. اذا بنفس التكرار لمدار الدور كله، بل لمدار السطور اللي جاية كلها. كل السطور اللي جاية هيبقى عبارة عن تكرار لنفس الشغل كده. كل مرة بنيجي على النهاية نرتفع بسلسلة ونلف السطر بتاعنا. ما بنشتغلش على الارتفاع، ولكن بنبتدي من اول غرزة زي ما شفنا كده نشتغل على الباك لوب لكل غرزة بغرزة الحشو. طبعا انا هرتفع بالسطور بنفس الطريقة، مش هغير اي حاجة. ونرجع نشوف الخطوة اللي جاية. ارتفعت بالتكرار من نفس السطر كده زي ما احنا شايفين، وتقريبا ارتفعت بيه 34 سطر. ده اداني على المزورة 19 سنتيمتر، وانا مش حابة اعرض القطعة اكتر من كده. يبقى احنا بدأنا الطول بتاعنا على 45 سنتي والعرض 19 سنتي، وبنيجي بعد ما بنوصل للاطوال المناسبة بالشكل ده كده على اخر غرزة انا اشتغلتها هبتدي ارفع الخيط وهقص.
زي ما احنا شايفين طبعا الغرزة اللي اشتغلناها بتبقى على الوش والظهر بشكل واحد كده، وبالتالي انا المرحلة اللي بعد فصل الخيط باجي من فوق كده من عند بداية القطعة، واقيس بالمزورة 10 سنتي وباخد علامة. طبعا انا بعمل كده على الاتجاهين بحيث ان انا لما اجي اتني القطعة دي كده لحد العلامة تمام، وارجع اتني اللسان ده لبره بالشكل ده كده، يبقى تقريبا متبقي 2 سنتي من الوش بالشكل اللي احنا شايفينه. تمام كده. انا بعد ما اخدت العلامات لنفسي بعد ال10 سنتي من فوق، هبتدي بقى ان انا اضم القطعتين دول على بعض كده ولحد العلامة. طبعا عندي غرز منتظمة، وهبتدي ان انا اقفل الجنب كله. وزي ما احنا شايفين من نفس الخيط وفي ابرة التنظيف بالشكل ده كده، وابتدي ان انا اظبط القطعة اللي هقفلها بالشكل ده، وباجي بقى باخد غرزة قصاد غرزة من البداية، وبسيب جزء من الخيط اخده معايا تحت الغرز عشان يختفي، واقفل الخيط بالمرة بالشكل ده كده. تمام. ونبتدي بقى ناخد غرزة من اليمين وغرزة من الشمال بخياطة لف زي ما احنا شايفين. وكل اللي احنا هنعمله بقى تكرار غرزة قصاد غرزة، وبنخيط خياطة عادية بالشكل ده لحد اما نقفل الجنب كله. وزي ما احنا شايفين بعد تقفيل الجنب بالشكل ده كده، باجي بقى على النهاية وابتدي انضف من جوه كده القطع. هدخل الخيط بتاعي تحت الغرز شوية طبعا، وناخد غرزتين تثبيت وزيادة الخيط بنقص بالشكل ده كده. واتقفلت معايا زي ما احنا شايفين كده. وطبعا بنفس الطريقة بالظبط بروح على الاتجاه التاني واظبط الغرز قصاد بعض، واخد بنفس الخياطة اللف كده غرزة قصاد غرزة، واقفل الجنب التاني بنفس الطريقة. طبعا بعد ما قفلنا الجنبين اصبح ده شكل القطعة معايا بالشكل ده كده. وفي المرحلة دي ببتدي ان انا اضيف الاقفال اللي انا هستخدمها على الباترون. انا هستخدم من الكبسولات المغناطيس اللي بالشكل ده كده، وطبعا دي موجودة متوفرة في نفس الاماكن اللي بتشتري منها الخيوط في قسم الاكسسوار. ولو مش متوفرة تقدري تستخدمي على الباترون ده الكوتش اللازق اللي هو بيلزق قطعة للامام والخلف وبيلزق في بعضه بالشكل ده كده، نقدر نستخدمها على نفس الموديل. لكن انا متوفر عندي الكبسولات بالشكل ده كده. بنبتدي نعمل ايه؟ بناخد مسافة منتظمة بعد 2.5 سنتي من تحت كده، ببتدي اخد مسافة منتظمة وبسيب 2 سنتي على الجوانب، وبحط القطعة بتاعتي. طبعا الكبسولة بيبقى فيها تناية ورا وقدام بالشكل ده كده في القطعتين، سواء اللي هو اللي بتقفل او الثابته معايا بالشكل ده كده. ببتدي احط التناية دي جوه الغرز زي ما احنا شايفين مع بعض كده. مجرد ما بتحطيها بتظهر معاكي من الاتجاه التاني، وبيبقى معاها الدورية اللي بتقفل على التناية دي. ببتدي ان انا احطها على مكانها واتني الاقفال او اتني التناية دي شمال او يمين، فبتقفل معايا وبتثبت زي ما انا ثبتها بالشكل ده كده. طيب بعد ما ثبتها على مكانها واخدت اماكن يعني سليمه، اتاكدي ان انت سبتي نفس المسافات سواء من تحت او من الاجناب. وبعد كده بحط الوش بتاعي على مكانه بالشكل ده كده. لما بقفل بالشكل ده بيبقى يعني طبيعي ان التناية تخرج معايا على مكانها من بين الغرز. مجرد ما انا ضغطت بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين كده، طلعت معايا التناية من الاتجاه ده. وكل اللي انا هعمله بنفس الطريقة اللي عملتها من الداخل هي ببتدي ان انا احط الدورية اللي بتقفل التناية بالشكل ده كده شايفين معايا، وببتدي ان انا اتنيها سواء للشمال او اليمين فزي ما احنا، والناحية التانية على الاتجاه المعاكس بقفلها كويس. وزي ما احنا شايفين بتبقى ثبتت معانا بالشكل اللي احنا شايفينه كده. تمام. طبعا خلاص كده القطعة دي اصبحت موجودة على الوش البورتوفيه، وبالتالي انا على الاتجاه التاني بنفس الطريقة بالظبط ببتدي احط القطعة على مكانها. طبعا الجزء ده بيختفي معايا تحت الفيونكة، فمفيش مشكلة ابدا انه يبقى ظاهر بالشكل ده كده. تمام. فزي ما احنا شايفين انا ركبتها على الاتجاه ده، وهبتدي اركبها على الاتجاه التاني بنفس الطريقة
وعشان نشتغل الفيونكة بشكل سليم، طبعا احنا زي ما اتفقنا انه العرض عندي 19 سنتي. باجي من اللون اللي هشتغل منه كده وابتدي بحلقة بداية جديدة. هشتغل حلقة بداية بشكل طبيعي، بسحب من الخيط 1 2 وبشد طرف الخيط، وبعد كده هرتفع بسلسلة عادية لحد ما تبقى معايا 19 سنتيمتر او عرض البورتوفيه اللي انا اشتغلته. ارتفعت على السلسلة بالشكل ده كده لحد 19 سنتيمتر، وباجي هنا على البداية ابتدي اسيب اول سلسلة على طول، وهشتغل في السلسلة التانية. بشتغل من الغرزة البسيطة اللي هي حلقتين وبنطلع منها غرزة حشو، ونفس التكرار على الغرزة اللي بعد كده بدخل واسحب الخيط. هشتغل غرزة حشو وغرزة حشو واحدة لكل غرزة على مدار الدور كله ولحد النهاية. بشتغل بنفس الغرزة البسيطة كده حلقتين وبطلع منها غرزة فوق كل غرزة. وصلت على نهاية الدور. في النهاية ببتدي ارتفع بسلسلة واحدة وبلف السطر بتاعي بالشكل ده كده، والارتفاع يعني بفوته وباجي على اول غرزة. هشتغل على الباك لوب زي ما كنت بشتغل على جسم البورتوفيه او الحقيبة، وهنا على الباك لوب او على الفتلة الخلفية بس للغرزة هسحب نفس الغرزة البسيطة اللي هي غرزة حشو حلقتين وبطلع منها. وبنفس التكرار بقى الغرزة اللي بعد كده. شايفين انا ما بدخلش تحت حلقتين الغرزة، تمام؟ المفروض ندخل كده، لا، باخد بس الفتلة الخلفية وهسحب الغرزة بتاعتي بالشكل ده كده، واستمر بنفس التكرار الغرزة اللي بعد كده غرزة حشو على الباك لوب او في الفتلة الخلفية، واستمر لحد نهاية الدور. هرتفع بنفس الطريقة كده كل مرة بوصل للنهاية باخد سلسلة ارتفاع واحدة بنفس التكرار، وابتدي الدور بتاعي بنفس الشكل كده، غرزة واحدة فوق كل غرزة، ولكن بشتغلها على الباك لوب. برتفع قد ايه؟ احنا بدأنا القطعة دي على 19 سنتيمتر اللي هو عرض البورتوفيه او الحقيبة، وهرتفع ل10 سنتي لحد ما القطعة دي بالسطور كده تجيب معايا 10 سنتي ونتوقف عن الارتفاع. وزي ما احنا شايفين ارتفعت بالسطور بالشكل ده كده لحد ما وصلت لي 10 سنتي على المزورة. بعد ما بوصل للطول المناسب هبتدي اخد سلسلة تأمين وهرفع الخيط وهقص، وباجي من نفس اللون وهشتغل حلقة بداية جديدة بالشكل ده كده. بعد حلقة البداية هرتفع ب6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. بفوت اول سلسلة على طول على الابرة وبشتغل من تاني سلسلة. بيبقى معايا 5 غرز بشتغلهم بالغرزة البسيطة، غرزة حشو والغرزة اللي بعد كده غرزة حشو كده، رقم 2 3 4 والغرزة الخامسة والأخيرة. زي ما احنا شايفين مع بعض كده اشتغلت على 5 غرز. كل اللي هنعمله ان احنا هنرتفع على ال5 غرز دول بسطور عادية خالص. هرتفع لحد ما يبقى معايا القطعة دي تقريبا 7 سنتي، فبرتفع سلسلة واحدة وبلف السطر بتاعي. القطعة دي هنشتغلها بشكل طبيعي خالص تحت حلقتين الغرزة، مش بشتغلها على الباك لوب. بشتغل غرزة حشو من كل غرزة بالشكل ده كده. شايفين بنزل تحت الحلقتين مع بعض اهو، مش باخد الباك لوب لكن بشتغل في شكل الغرزة الطبيعي. ببتدي اسحب ال5 غرز ورا بعض على السطر بالشكل ده كده، ولما بوصل للنهاية برتفع بسلسلة والف السطر بتاعي، وابتدي برضو من اول غرزة تحت الابرة على طول، واستمر بنفس التكرار كده لحد ما الشريط ده يبقى معايا او عدد السطور يجي معايا على المزورة ل7 سنتي. ارتفعت بالسطور زي ما احنا شايفين كده لحد ما بقت 7 أو 8 سنتي معايا. وهنا كده بعد اخر غرزة هبتدي ارفع الخيط وهقصه واخلي الخيط ده بزيادة شوية عشان اجمع بيه القطعة. وكده بقى معايا القطعتين دول بالشكل ده كده. هاجي على القطعة الاساسية وابتدي انضف البداية والنهاية، بلضمهم على ابرة التنظيف وابتدي ادخلهم جوه الغرز شوية واخفي زوائد الخيط سواء من على البداية او على النهاية. وطبعا بتخلص من زيادة الخيط وبقصها. بعد تنظيف زيادة الخيط باجي بقى اظبط القطعة دي بحيث ان انا احصل على فيونكة بتنيها من المناصفة بالشكل ده كده، وبتني الجوانب للداخل زي ما احنا شايفين. ببتدي ان انا اظبطها لنفسي بالشكل اللي احنا شايفينه،
وهاجي بنفس لون الخيط وبإبرة التنظيف، وهبتدي اخد غرزتين تثبيت مش اكتر، بحيث ان انا يعني اكون ثبت الشكل ده بالنسبه لي. احاول بس اوسطن ايديا واكون في المنتصف بالشكل اللي احنا شايفينه كده. طبعا الخياطه مش مهمه ابدا لاننا دلوقتي هنخفيها. طبعا مجرد غرزتين، وزي ما احنا شايفين بعد ما بتثبت معايا ببتدي ان انا اتخلص من الخيط ده كده. وبنيجي بقى على القطعة الصغيرة كده بنخفي البداية بتاعتها، خيط البداية، ولكن خيط النهاية اللي احنا سيبناه طويل بنلضمه على إبرة التنظيف بالشكل ده كده. وهبتدي ان انا الفه على منتصف الفيونكة بحيث ان انا اخفي الجزء اللي انا خيطته بالشكل ده كده. وبخياطة عادية بقى بقفل الغرز دي غرزة قصاد غرزة من ورا، طبعا بخيط النهاية اللي موجود على القطعة الصغيرة اصلا. وطبعا بعد تثبيت القطعة دي كده بنبقى حصلنا على الفيونكة، بنبتدي ان احنا نثبتها على وش البورتفيه. فزي ما احنا شايفين مع بعض كده هبتدي افتح الوش وهاخد الغرز من البداية مع غرز الفيونكة بالشكل اللي احنا شايفينه. شايفين معايا؟ يفترض ان احنا كمان نخفي القفل اللي احنا استخدمناه اللي هو الكبسولة، وبالتالي انا غرزة قصاد غرزة كده بالشكل اللي احنا شايفينه. وهبتدي بخياطة عادية ومن نفس اللون ابتدي اخيط الجزئين مع بعض غرزة قصاد غرزة، وبخياطة لف كده. طبعا بسيب جزء من الخيط باخده معايا تحت الغرز كده، وببتدي بقى اخد غرزة بالشكل ده كده مع الغرزة الاولانية، وبخياطة عادية خالص اخد غرز منتظمة لحد اما اثبت الجزء ده كله ب يعني العرض بتاع وش البورتفيه بالشكل ده. طبعا زي ما احنا شايفين ثبتنا الفيونكة بالجزء كله اهو بالشكل ده كده. لما بنوصل على النهاية ببتدي اتخلص من زيادة الخيط بخفيها تحت الغرز بتاعتي بالشكل ده كده. باجي من جوه الفيونكة كده وادخلها بسراجة عادية تحت مجموع من الغرز، وباخد غرزتين تثبيت وبتخلص من الزيادة وبقصها. وطبعا بنفس الطريقة ببتدي اوصل على الاتجاه التاني، باخد بداية الفيونكة كده مع بداية الغرز وبنفس الخياطة ونوصل للجزء التاني كده. وطبعا بعد تثبيت الفيونكة اصبح الباترون جاهز معايا على الاستخدام بالشكل اللي احنا شايفينه كده. نقدر نستخدمه في المرحلة دي لو حابة تستخدميه كشنطة للكتف او شنطة كروس يعني. بنبتدي نثبت حلقتين هنا ونشتغل ايد رفيعة للكتف، لكن انا الحقيقة زي ما قلت لكم ما بيبقاش فيه عمق، هو افضل يستخدم كبورتوفيه، وانا هنا هستخدمه كبورتوفيه. هضيف له ايد من الجلد اللي هي ايد البورتوفيه الصغيرة اللي بالشكل ده كده. طبعا الايادي دي موجوده ومتوفره يعني بتتباع جاهزه زي ما هي كده، لكن كمان حابه اذكركم اننا عملناها مع بعض خطوه بخطوه. يعني الايادي دي موجوده طريقتها بشكل محترف، اشتغلناها مع بعض. لو ما شفتهاش معايا او بتتابعيني لاول مره هتلاقي طريقه العمل موجوده على اول تعليق مثبت تحت الفيديو. طبعا كل اللي احنا بنعمله بقى ان احنا بالخطاف اللي موجود على الايادي دي بتبقى ايادي جلد صغيره كده، وبنستخدمها للايد عشان نشيل منها البورتوفيه.
وبالخطاف بنبتدي ان احنا نثبته على جانب البورتوفيه، وكده يبقى جاهز معايا على الاستخدام. زي ما احنا شايفين قد ايه من الباترونات السهله والسريعه، ما بتاخدش اي وقت. اتمنى تكون عجبتكم وتجربوها معايا، ويا ريت كل اللي استفاد ما ينساش يعمل لايك. اذا بتتابعوني او بتشوفوني لاول مره وحابين تكونوا معايا على القناه، ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب او اشتراك عشان تشوفوا كل جديد على قناه كولكشن، وفعلوا اشاره الجرس يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.